أفلام محمد مختار تقدم نجمي الجماهير لأول مرة معا، والمفروض يعني الفنانة نادية الجندي كانت هي نجمة الجماهير، بس بما إن معانا الزعيم عادل إمام فمش هينفع نقول عليها لوحدها كده، ممكن يزعل. طب نعمل إيه؟ خليهم نجمي الجماهير، وكل واحد بقى يختار النجم بتاعه، عادل إمام ونادية الجندي، أو نادية الجندي وعادل إمام، أو عادل الجندي ونادية إمام. بص شوف اللي يريحك، أدينا هم مدخلين الاسمين في بعض علشان محدش يمسك علينا حاجة. معلش، محمد مختار عاوز يكسب برضه. أنا بس مش فاهم إيه قهوة زينب الخنفة دي، وليه أنت بتقول لي معلومة زي دي؟ يعني معلش، أنا لو رايح مكان زي ده هيهمني في إيه هي خنف ولا لأ؟ يعني سلامة مناخيرها هتفرق معايا في ايه؟ احداث الفيلم بتدور في حي الازبكية سنة 1940 ايام الملكية والاحتلال الانجليزي، ودي تراجي فتاة الليل الاولى في حي الازبكية. شايفة تراجع عمايلها وانشار يا اختي ده احنا نيلة بخضنا. هو السؤال بس، انتوا ازاي فتيات ليل؟ انتوا لا تنفعوا بالليل ولا بالنهار. هو ده سوق الادوات المستعمله. وبنشوف تراجي وهي بتضحك على الزباين وبتقول لهم انها بتجي على يتامى وامها عيانه وبتجيب لها الدواء علشان تاخد منهم فلوس اكتر. اخس، مفيش شرف خلاص في المهنه، انت منك شغاله تضحكي على الزباين. لا حول الله. طب خد الأول. عم مصلحي، انت بتعمل ايه هنا يا عم مصلحي؟ تراجي بقى وهي خارجه معاها الفلوس، تيمون وبومبا اللي قاعدين دول بيتضايقوا. اصل فيها ايه تراجي يعني علشان الزباين يشوفوها لوحدها وما يشوفوش الناس التانية، واصلا دي ازاي ممكن حد ما يشوفهاش؟ وبتبدأ العركة بقى، والرجالة اللي قاعدين على قهوة زينب الخنفة بيقوموا علشان يحوشوا. وانا هسيبك الا في الشفخانة يا ناس، شيلوها من فوق لموتها. حلوة دي، تشيلوها من فوقي لموتها، علشان محدش ياخد باله انها بتتضرب. قتله ضربة موت في ايده والله. وبعدين بنشوف بار 5 باب، البار اللي بيديره كله ماشي، محدش يشرب في 5 باب وفي الآخر يبطل بحساب. سكرانين وما عندهمش ضمير. الشغلانه لمت. أنا صحيح اسمي كله ماشي، إنما مش كله ماشي. ودي حكمه عميقه بقى، كونه اصلا اسمه كله ماشي وشغال في بار، فيما يوحي لك يعني انه بيعدي اي حاجه، لكن في قرارة نفسه جواه انسان محترم. هي بس الحمالات مأثرة على شخصيته، وده عباس الكوتش البلطجي بتاع المنطقه. انا بلطجي لكن شريف. شفت؟ ملحقش يكمل كلمة شريف، المونتير مش مصدقك. الخضري اللي قدامنا ده صاحب الوجه الملائكي بيتهم عباس انه بينصب عليه في اللعب، والموضوع بيتطور وبيرفع عليه السلاح. يا حصلت يا خضري ترفع عليا سكنتي. يعني لو رافع سكينته هو ده عادي بالنسبة لك؟ المشكلة حضرتك في انه رافع عليك سكينة. وبتبدأ المعركة. عشان راحت بيها كمان. ايه اللي حصل؟ وتقريبا الخضري داخ من كتر الخمره اللي شربها، لان عباس ما عملش حاجه صراحه. المهم يعني ان الخضري وقع لوحده. هو ايه الضرب اللي بالجوز ده؟ وفي الاخر عباس بيكسب الخناقه بفرق الاهداف تقريبا، لاني ما شفتش ضربه عدله واحد ربنا. وبيجي كله ماشي وبيدلق عليه ميه، ده زي نظام يعني في البار. عشت الايات يا عز. ايه ده، احمد موسى؟ وتبقى تيجي كل يوم زي العادة وتخسر بالأدب. وتجيب معاك سكينتك، مش كل مره ترفع عليا سكينتي. وبيقعد عباس مع جون الضابط الانجليزي، لان لازم اي ضابط انجليزي يبقى اسمه جون او جوني. يو ايش كونياك؟ مي ايش كونياك؟ خدت بالك من الانجليزي؟ بيرفكت. وبعدين بتظهر تراجي فاتنة الازبكيه بعد ما ضربت مصارعه السم اللي كانت بره، وبنعرف ان عباس لا مؤاخذه هو اللي مسرح تراجي وبياخد منها الايراد بتاع الشغل، لكن هو بيعرف ان الفلوس قليله، وطبعا كله الا الشرف. انت بتخنصري في فلوس الدعاره؟ ايه، مفيش امانه؟ الله، اعمل ايه؟ ما هو السوق نايم. ايه يا عباس مالك؟ السوق هو اللي نايم، انت مالك؟ وبيجي عشان يديها قلم كمان، لكن كله ماشي بيحوشه. ولو تاخد بالك هو فضل معلق ايده شويه في الهوا كده، اللي هو ايه يا عم، مش تيجي تحوشني ولا ايه؟ اضربها. لكن تراجي بتتدخل وبتقول له ما تحوش عني يا سيدي، انا واحده مازوخيه وبحب اتضرب. طبعا علشان عباس مفتري وممكن يعمل مع كله ماشي زي ما عمل مع الخضري. قال هو عمل ايه مع الخضري؟ تراجي بتدي لعباس الفلوس اللي باقيه وبتقول له يا ده انا كنت بحوشهم لك عشان انت مسرف، انت كان ممكن تخسرهم في القمار والعياذ بالله، ودي فلوس دعاره. هتدخل الحاجات في بعض. انت بتطلعي قليلة الاصل. الله، خفت
عليك تضيعهم في القمار، قلت اشيلهم. وانا من امتى بخسر في القمار يا بنت؟ بعون الله اي حاجه حرام بيكسب فيها. وبيدور حوار ما بين تراجي وكله ماشي، وبيتكلموا على الفلوس اللي عباس لهفها وانها كانت متشاله علشان حاجه معينه، بس ما بيقولوش ايه هي علشان السسبنس. على تراجي، هو اسم تراجي ده ليه علاقه بالترجي، وجوني العسكري الانجليزي في النهايه بتقبض عليه العمشه. انا مش فاهم ايه الاسماء دي اسماء فتيات ليه؟ العمشه والخنفه وتراجي. هو احنا في مصر؟ عباس بيقابل واحد صعيدي والراجل بيساله على مكان يكون فيه ساعه حظ. تعرفليش كده ساعة حظ وفرفشه؟ جرى يا بلدينا، يعني انت وسط الكباريهات والبارات وبيوت الدعارة دي كلاتها وبتسأل على ساعة حظ وفرفشة؟ والشنب دي مأثر على المخ؟ قول لي، تحب العمشة ولا الخنفة ولا اجيب لك الهبلة؟ الراجل الذكي بقى بيطلع المحفظة بتاعته وبيقول لعباس انه لسه بايع القطن وجاي يصرف فلوسه، معاه فلوس حلال عاوز يصرفها في الحرام. وفي وسط ما الناس في الكباريه والعياذ بالله عمالين يرقصوا ويغنوا ويشربوا خمره، ايه الانحلال ده ولا لما نكون في خماره فجاه بيدخل عليهم كونستابل اللي هو زي امين الشرطه كده، الحق كله ماشي، بوليس الاداب. نسيت ده المكان مرخص اصلا، ساعتها كانوا بيقننوا والعياذ بالله بيوت الدعاره. والساعة كام دلوقتي وانت لسه فاتح والمزيكا وراس شغالين؟ المسخره وقله الادب دي في كباريه محترم يفتح لدلوقتي؟ مش عندكم جهنم الصبح بدري؟ احنا قلنا الكباريهات والبارات اخرهم الساعه 10 تغسل سنانك وتنام. قله ادب. وبيقعد سياده الكونستابل وكله ماشي جايب له كوكتيل عشان يظبط دماغه. نبيت روم زبيب تيراميسين توكسافين وكله ما تورميسين وتوكسافين، ده بار ده ولا صيدليه؟ وبيقلع حضره الكونستابل الطربوش بتاعه، والناس بقى بيحطوا له فلوس الاتاوه في الطربوش، وهو بقى بيأمن على الفلوس الحرام. يا سلام، القرش ما بيجيش بالساهل برضه. الدورية والمسؤوليات الكتير اللي عليا. يا عم سيبك، ما في انجليز محتلين البلد. وفي حين ان الكونستابل متدرمغ في الكباريه، عباس الكابتن بيستدرج الراجل الصعيدي اللي لسه بايع محصول القط وبيضربه وبياخد منه الفلوس. وطبعا الموضوع ده بيقلب الدنيا في الاسم، وبيفكروا احنا محتاجين واحد ما يكونش مرتشي، لا يضحك عليه بالفلوس ولا بالبنات. هو السؤال بقى، انت ازاي مأمور الاسم بنضارتك دي نضارة مدرس لغة عربية على المعاش. احنا لازم نختار واحد مستقيم وشريف بالراحة يا حضرة المأمور، ركز كده وافتكر الكلام. وقوي يقدر على البلطجية بتوع الحي وما يغيرهوش اي حاجة مهما اتعرض. اذا قطعوا عليه تقريبا لقوه مش حافظ فقال لك يا عم عدي. وهنا بيظهر منصور الكونستابل الجديد، الزعيم عادل امام، وده بقى الشخص المستقيم الشريف اللي عمر ما حد يغريه ولا حاجه تغريه. وبيقول لهم ان عليكم تفتيش يا ولادي، انتوا انكم يعني مرخصين بالدعاره، فاكرين ان احنا مش هنفتش عليكم ليه؟ سايبه هي اصلها. وبيدخل بقى يراقب على الاخوه المحششين بتوع الدعاره بتوع الخمور والكباريهات. هتفتش على ايه؟ يعني المفروض التفتيش ده بيكون لو في حاجه غلط. هنا اصلا مفيش حاجه صح. منصور بيروح عند عباس الكابتن اللي بيشرب حشيش. في الهبابة دي. انا شامم ريحتها. ابو ده اللي هو الحشيش يعني، وده طبعا ممنوع، انتوا معاكوا رخصه دعاره انما حشيش ليه؟ منصور بيوقف عباس بقى وبيقول له الكلمتين بتوع هتمشي عدل هتبقى حبيبي، هتمشي غلط هجيبك من على الحيط بشبشب. والله انجاني وتردي ليا. متوقع تلاقي ايه يعني؟ لازم يكون فيه بسكليتات. فمنصور بقى بيجي له بمنتهى الحسم وبيقول له قول لك اخويا في منطقتي ممنوع. الاخويه دي اللي هي البسكليتات يعني، اصل احنا مدين رخصه لفتيات الليل انما شواذ ليه؟ ما نعرفش ربنا. ودي بقى سميره صديقه الطلبه، عشان كده تلاقيها شبه المكتبه. انت كمان. انا سميرة صديقة الطلبة، اصل بعمل لهم تخفيض. عشان المصروف يعني. فهو بيقول لها بقى تعالي التسعيره علشان العيال يقعدوا يذاكروا. بس هو ده قاعد مع الطلبه بيعمل ايه؟ تقريبا ده طالب حاجه يشربها. يخرب عقلك، افيه في الغاء اشتراك. وبعدين بيروح على تراجي اللي بتوريه الرخصه بتاعتها. حلو يا تجراسي. حلو. هو ده المستقيم الشريف اللي البنات ما بتغريهوش؟ ده مصر في امان. منصور بقى بيقول لها تمشي عدل وتعمل شغلها بادب، حتى يتعمل بادب هو كمان. وبعدين بيطلب من كل ماشي رخص الخماره. ما نشوف بقى شغالين شرعي ولا ايه، بتبيعوا خمور مرخصه. ولما بيقلع الطربوش وبيحطه جنبه، عباس بيقول لهم اهو قلع الطربوش عشان نديله المعلوم. وبيروحوا يحطوا الفلوس في طربوش الكونستابل زي ما هم متعودين. ومجددة في تاريخ منايل بنيلة.
وسرقه المفعول لغايه ما اقفلهولك ان شاء الله. للأسف طلعت تراخيصه سليمة، مضطرين نخليه يكمل دعارة. وبعدين منصور وهو ماشي بيقول له إنه وهو صغير كانوا بيدلعوه يسموه. انا كانوا بيدلعوني وانا صغير يقولوا لي يا رزق. تخيل وأنت صغير يتقال لك يا رزل، لما تكبر بقى تبقى إيه؟ وبيجي يلبس الطربوش فبيلاقي السما بتمطر فلوس، ده مجهودك أنت بقى. فبيعمل بقى إنه ليه في الجو. اديني كاس من قعر البرميل. أنا قلت والله دول بيشربوا مية مخلل، لكن منصور بيولع في الفلوس علشان يقول لهم انه مش بتاع الحاجات دي. وشوف مشهد التوليع في الفلوس ده مش اي مشهد، ده بعد سنين كريستوفر نولان بنفسه هيعمل مشهد زيه في فيلم ذا دارك نايت، لما الجوكر ولع في الفلوس علشان يوصل رسالة. بس هو كان مولع في فلوس اكتر، الانتاج كان ضخم بقى. وبعد ما بيوصل لهم الرسالة منصور بيدي عباس بالقلم، كده خربت خالص بقى. وكمان بيودي للمأمور كباب وكفتة معمولين بلحم الكلاب، ما شاء الله تقريبا محدش في المنطقة اللي هو فيها بيعمل حاجة حلال. والخضري بيجي علشان يتبلى على منصور، لكن المدير ما بيصدقوش. يلا يا خضري، يلا الشرطة في خدمة الشعب يا خضري. وتراجي بتيجي هي كمان علشان تتبلى على منصور. الله كلكم عليه ولا ايه؟ اما انكم شوية عوالم صحيح. فالمأمور بيقول له ياخدها الحوض المرصود يكشف عليها النهارده. كانوا بياخدوا البنات بتوع لا مؤاخذة علشان يكشفوا على لا مؤاخذة، علشان يعني ياخدوا الترخيص بممارسة لا مؤاخذة. فتراجي بتترجاهم انهم ما ياخدوهاش النهارده. يا باشا احنا اخر الشهر يا باشا، التارجت يا باشا. يا نهار اسود، دي اشكال فتيات ليل. يلا دار قدامي يلا. روح يا شيخ منك لله. يا عيني يا منصور، دعوة من فتاة ليل. وكله ماشي بيروح لطفل في مستشفى جايب له شوية هدايا، ويبقى تقريبا ده ليه علاقة بتراجي، وهو ده المشوار اللي هي كانت عاوزة تعمله، علشان كده ما كانتش عاوزة تروح الحوض المرصود النهاردة. وده يبقى عزيز ابن تراجي. الفكرة بقى ان امه ملبساه خمسة وخميسة علشان الحسد. ده ممكن يتحسد على ايه؟ يعني ده واحد قعيد محطوط في مصحة وامه فتاة ليل، واللي جاي يزوره بارمان في خمارة، ده ممكن يتحسد على ايه؟ وبيبدأ بقى كله ماشي يعمل حركات علشان يسلي عزيز. شفت اللياقة؟ وبترجع تراجي وبتسأل على ابنها، وهو بيطمنها وبيقول لها انه جاب له لعب وحلويات وهو زي الفل، وقال له ان ماما مسافرة. وبيعملوا لحظة شاعرية كده مؤثرة، علشان يعني كله ماشي عمره ما كان اب في حياته، وهي ام ومش عايزة تقول لعباس ان عندها ابن علشان ما يخرجوش من المصحة ويشغله يبيع مناديل ويشحت في الشوارع. ومنصور عامل عقله بعقل البسكليتة ومصمم يطهر المنطقة من الشواذ ويسيب فتيات الليل عادي. وعباس وكله ماشي وتراجي بيتجمعوا علشان يشوفوا هيعملوا ايه مع منصور اللي عامل فيها والعياذ بالله محترم ده. فهي بتقول لهم ان الحل عندها هي، وهو هيجي بطريقة واحدة بس. وبيجي منصور بالليل علشان يتأكد ان كل واحد بيعمل الحرام بتاعه لوحده. يا جماعة عاوزين ربنا يكرمنا. ايه يا سميرة، ما بلاش موضوع المراجعة النهائية ده. لو لقيت عيل واحد بس ساقط هخلي عيشتك مهببه بهباب. طب والعيال اللي ما بتذاكرش سميرة ذنبها ايه؟ وبيروح لعم بوبي بتاع الكباب الكلاب. عينك الاقي كل يوم هعد الكلاب اللي في الشارع، حسك عينك الاقي كلب ناقص. طب لو كلب مات موتة ربنا ينفع نعمل بيه كبده؟ وبعدين بيسمع صوت تراجي وهي بتصرخ بسبب عباس والفلوس زي كل مره. فبيجي له بيقول له انه بيتعدى عليها وبيسرقها بالاكراه. الاكراه يا عسل، ضربتها وخدت فلوسها. ما حصلش يا تجراسي. ما تستغربش، اصل تراجي مازوخيه. وفعلا عباس بيمشي وبتقول له ان الفلوس اللي خدها دي فلوسه. ماله كسبها بعرق جبينه. معنا جبينه هو. المهم ان حد عرق، ما تصغرش مخك. وبعد ما الناس بتمشي بيروح منصور لتراجي وبيقول لها انت كدبتي ليه؟ فبتقول له انها مجبره. فبيقول لها طب وايه اللي يجبرك على حاجه زي دي؟ واحده زيك ما تسيبش الحته دي ليه؟ تروح تبقى عايش من شغل شريف. اشتغلي في خدمة عملاء مثلا. تراجي بتقول له انها لا معاها شهادة ولا صنعة، تشتغل فين؟ فهو بيقول لها انه هيكلم لها المسؤولين بشرط انها تحترم نفسها، وهو ان شاء الله هيخلصها من عباس. ده انت سهل قوي يا جدع. قال خلصك مني. يا سلام، شكمان عربية بيغني. قاعدين بقى هما الاتنين بيتابعوا الخطة بتاعتهم وهي بتنجح. ومنصور ماشي بيوقف حال تراجي وبيروح للزباين وبيقول لهم يعني انها لا مؤاخذة كده شغالة فتاة ليل، يعني بتعمل حاجات عيب يرضيك. لا سمعت يا رب اعوذ بالله. كله الا الشرف. وبيقول لها ان الخطة بتاعته انه يوقف حالها فما يدخلهاش فلوس، فعباس ما يلاقيش معاها فلوس فيسيبها ويخلع. هطفشه. انت طلعت لي منين؟ ده انا اتنشيت عين. ايه الخطة مش عاجباكي ولا ايه؟ طب نقتلك. وكل ده منصور مش عارف انهم متفقين عليه.
عايز نعيش بالحلال. عبيط ده ولا ايه؟ وباقي الخطه بقى ان تراجي تروح لمنصور البيت. ايه يا منصور، انت لابس الطربوش على الكلسون ليه يا منصور؟ وبتقول له ان عباس ضربها وعلشان كده سابت له الحته وجت تستنجد بيه. فبيقول لها انه هيبيتها في اوضه امه الله يرحمها. ولما بيدخل علشان يظبط لها الاوضه بتطلع خمره وحشيش علشان الخطه تكتمل، وبتحط له باقي الحشيش في جيبه. وهنا الباب بيخبط. بتقول مين حضرتك؟ بقول لك افتح، انا المأمور. المأمور بنفسه؟ عباس راح جاب المأمور بنفسه من الاسم. حضرتك فاضي؟ وكده زي ما انت شايف كل حاجة جاهزة، خمرة، حشيش، ومنصور بالكلسون ولابس الطربوش، وتراجي كمان بتطلع باقي الحشيش من جيبه. ياه، ده صمت كويس يا سي منصور. تحب نلف لك سيجارة يا باشا؟ وبيتقدم منصور للمحاكمة وبيجردوه من رتبته وبيرفدوه من الخدمة. يعني كده منصور بقى صايع، والغرزجية بيحتفلوا ان الراجل الشريف مشي من الخدمة. كده نعمل الحاجات الحرام بتاعتنا براحتنا. وعباس بيقول لهم انه اترفد خالص من البوليس، مش بس اتنقل. وتراجي ضميرها بيأنبها، كانت فاكرة انهم هينقلوه. وهنا بيجي منصور بعد ما بقى عواطلي وبيروح يشرب خمرة بكل اللي معاه، وهيشرب من السفنجة اللي كله ماشي كان بيلم بيها الخمرة اللي اتدلقت على البار، يعني دي مية تسييق، وبيروح يشربها جنب الرجالة اللي بيشربوا من السفنجة. وايه البرسيم اللي على الترابيزة ده؟ انتوا خرفان ولا ايه؟ وبتقعد تراجي ترقص وتغيظ في منصور. وبعدين عباس بيروح لمنصور وبيقول له انه ما ينفعش يقعد كده وسط المعيز وسط الناس رجال الاعمال المحترمين اللي جنبه دول، وبيبقى عاوز يتعارك معاه. فبيقوم منصور وبيطلب كاس كمان علشان يعمل دماغ قبل ما يبدا الخناقه. وفي اول الخناقه ما بيبقاش موفق قوي، يعني تفهمش بقى ده من الخمره ولا من البرسيم. وبيجي كله ماشي علشان يرش الميه كعادته. وفي نص الخناقه كده منصور بياخد كرسي وبيلبسه لعباس، وهنا بتنقلب الموازين. وفي حركه زي حركات توم وجيري كده بيضربوا بالصدفه. انت كنت متوقع لما تتعور تطلع ايه؟ سوبيا؟ هو اتفاجئ انه عنده دم. وكأي حاكم مستبد الناس ما بتصدق ان عباس اتبقلش، وبيروح كله ماشي ويظرفوا الميه المعتاده بتاعته، كوز الميه الايقوني، وبيشيلوا عباس مرابعه وبيرموه في الميه الوسخه، وبيعلنوا تنصيب منصور بدل من عباس. وتراجي بتاخده معاه البيت. ما يلا اللي ماشي بقى، هي على حسب اللي ماسك الورديه بيروح معاه. منصور بيسالها انت عملتي معايا كده ليه؟ فبتقول له انها ما كانتش فاكره ان ممكن يحميها من عباس. ما يبقاش قلبك اسود بقى، انت مش كسبت. اطفي النور، اطفي. وعباس بيرجع تاني يوم المنطقه بعد العلقه، وخلاص بقى متعهد المياه الوسخه في المنطقه. وبينده على تراجي فبتطلع له بتقول له ليله امبارح ما جانيش نوم. وبتقول له لو راجل اطلع لي والزفر هيصحى لك. هو لسه هنا؟ طبعا هو مش كسب امبارح، اللي بيكسب بياخد تراجي معروف. وتراجي بترمي له هدومه وبتكسر وراه قله حرفيا. وهنا بيطلع له منصور الرزق. انت قبل ما تطلع كده انا ما كلمتش ولا حاجه. امال صوت البلدوزر ده طلع من مين؟ تراجي بتقول له انه هيفطر ويتغدى ويتعشى على حسابها وينزل بقى يمنجه نفسه في المنطقه. لكن هو بيقول لها انه راجل شريف ومستحيل يشتغل الشغلانه دي، وانه هيتوب ويصرف عليها ان شاء الله يشيل زلط. وهنا تراجي بترد عليه وبتعمل مشهد عظمه. سمعت الكلام ده من ناس كتير قوي، لكن انا مصدقك انت. هو ايه الاداء اللي عامل كده ده؟ تحس ان في ازمه قلبيه. يا جماعه حد يلحق الفنانه، شكلها بيجي لها ازمه قلبيه. وبتاخد منصور علشان توريه عزيز المشلول ابنها اللي ضحك عليه ومفهماه ان عندهم عزبه وهي مأجراها. ومنصور بيعمل انه السواق بتاعها وبيضحكوا مع بعض كأسرة سعيدة متخلفة. لكن برضو منصور بيبقى رافض الموضوع ده. لا لا لا، انا ما بمشيش مع فتاة ليل، ايه ده؟ وانا كمني يعني بنت عندها ليلة في الحرام. وهنا بتقول له تراجي اقتراح كده ان لو تضرب معاها ويجي لها واحد بس يكفيها عن كل الزباين وتشتغل مع زبون واحد، يعني هيرفع اريال واحد بدل كل القرايل اللي هو رافعها دي. لكن برضو منصور بيرفض وبيبيع عفش بيته كله علشان يلاقي قرشين يصرفهم على البنت تراجي فتاة الليل. كله ماشي بيحاول يخفف عن تراجي وطئة اللي حصل لها. الدنيا ما تسواش، غدارة الدنيا دي، كدابة الدنيا دي، كل حل فيك، كله ماشي. هي بتشرب الخمرة كده ليه؟ هو ده كحة؟ ايه الاداء ده؟ وهنا بيجي لهم منصور وهو متنكر وعامل فيها الخواجه كرياكو. وطبعا من التنكر ده محدش عارفه، حتى تراجي اللي هو بات معاها برضه ما عرفتوش. استاذ احمد عبد العزيز بيسلم عليكم. ياكو فصل.
10 جنيه حته واحده؟ ده ايه البذخ ده؟ وبتبقى الخطة بقى ان منصور يعمل فيها كرياكو ويكفي تراجي فلوس علشان ما تمشيش مع الزباين. ولما بتاخده البيت بيقول لها انها ما تقلعش هدومها، وهو كمان مش هيقلع هدوم، وانه ملوش في المسخرة. انا خنان، حبه خنان. المعلم بيحب الحنان، هيقعدوا طول الليل يلعبوا واحد اتنين سرجي مرجي، واداها 10 جنيه. والله زبون لقطة يا جماعة، حد يشيل الواد ده من هنا، مش ناقصين فقر. وبتروح تشوف منصور علشان تبشره، لكن وهي ماشية بيقابلها عباس وبيقول لها انه رجع تاني كابتن الجو. لكن هنا بيطلع له الرزق. انا الرزق. منصور حبيبي يا رزق. مش وقت حب دلوقتي، ما نشوف العسل. الحمد لله على السلامه يا كابتن. احلى حاجة يا عباس فيك ثباتك على موقفك، منهم لله مش عاوزيننا نشتغل في الخراب. وتراجي بتتفق مع منصور انها مش هتعمل اي حاجة غير مع الخواجة بتاع الخنان ده، وبتديله الفلوس اللي هو لسه مديها لها بس على انه كرياكو، حاجة كده زي غسيل الاموال. لكن لما بيروح لكله ماشي، كله ماشي بيعرف. كلامي يا خواجه كرياكو. طب كويس ان في حد بيشغل مخه في الخماره دي. وكله ماشي بيقول له ما يقلقش وهو مش هيقول لحد. ومنصور بيسال كله ماشي على جوز تراجي ابو عزيز، وكله ماشي بيقول له انه فعلا مات في الحرب زي ما تراجي قالت له، وما بقاش عندها غير الولد اللي هو سابه لها، ويا عيني الواد بيتعالج ومحتاج فلوس. فمنصور بيقول له ان اهم حاجه لما الواد يطلع يلاقي امه شريفه زي ما هي قايله له، ما نبقاش احنا بنعالجه من الشلل يطلع يلاقيها كده يتشل تاني، مش فلوس حرام هي. الخواجه كرياكو كل يوم بقى عنده لعبه جديده للخنان، يوم 1 2 سرجي مرجي، يوم ال3 ورقات، وهو بيدفع الفلوس في الاخر. لكن تراجي بتميل على منصور علشان عاوزه فلوس تجيب فستان، فبيديها الفلوس اللي هي اديتها له، اللي كرياكو اداها لها، اللي هو اصلا منصور، يعني هي الكسبانه في الاخر. وبتروح تنصب على كرياكو وتقول له ان الفستان ب 25 جنيه، فبيديها الفلوس، فبتروح تديها لمنصور، فمنصور بيروح مديها لها تاني علشان قال ايه بكره زياره عزيز، اجيب فلوس منين اكفي كل ده بقى. وكله ماشي بيجي له بيقول له ان كده الخواجه كرياكو هيفلس، وساعتها تراجي هترجع حبيبه الشعب تاني، احنا نمشيها ضربات جزاء بقى. وعباس بيجي هو والخضري ويقول لمنصور ان مش اصول يعني لما يقع على زبون سوء ما يبصيهوش للناس، وانه ممكن ياخد حسنته في الخواجه ويديهولهم وهم يتصرفوا، او يسيبهولهم يوم واحد يلعب معاهم قمار ويقلبوه، يا اما كده يا اما هيموت الخواجه واللي بيجي من وراه هيروح، وبرضه هيدوله نصيبه من الخواجه بعد ما يقطعوه. وبيقرر هو وتراجي انه لازم يحمي الخواجه، علشان يعني لو عباس قلب عقله يلاقي حد يحميه بما انه راجل بتاع حنان. وتاني يوم بتروح تراجي الزياره بتاعت ابنها، وبيبقى عباس قاطرها عشان يعرف هي فين، وبيقف مع البواب وبيسأله هي الست اللي جوه دي دخلت لمين. عزيز بقى في اللالالاند بيسأل على منصور، اصله حبه قوي ما شاء الله الواد وامه. ولما بترجع تراجي بتلاقي عباس مستنيها وبيقول لها اخبار عزيز ايه، وانه هياخد العمشه وطريقة الطلبة ويروحوا يعملوا لها زفة عند المعهد اللي هي حاطة ابنها فيه وعاملة فيها بنت زواج، وإن من سكات كده من غير ما تقول للرزل النص بالنص، عاوز نص اللي بتاخده من الخواجة. لكنها بتروح تقول لمنصور علشان يبقى عارف برضه إنه كده هيصرف على 2، فبيقوم منصور وبيقول لها إنه هينزل يشربوا المية الوسخة بتاعة الحارة كلها، لكن هي بتترجاه ما يعملش كده علشان هو هيأذي عزيز. انا بقطع من لحمي حتت ارميها لكلاب السجن عشان مين؟ ما شاء الله يا فنانة، اداء وحش جدا. تراجي بتروح لمنصور وبتقول له ان الخواجه مسافر وما ادهاش غير 10 جنيه بس، وانها كده شكلها هتضطر ترجع تشتغل تاني. شويه يعني اعمل ايه دلوقتي؟ اسرق؟ لا ما تجيش. شكلك عاوزة تنحرف. ومنصور بيروح يشتغل في الفاعل علشان يجيب فلوس يديها لتراجي، وطبعا ما بقاش موجود، وعباس بيستغل الموضوع ده وبيقول لها انه اكيد لايف على واحدة من اياهم وبيكابتن عليها، ومش بعيد كمان يكون خد لها الخواجة. فهي بتتصدم بقى، منصور يعرف فتيات ليل تاني غيرها؟ قليل الادب. ومنصور طبعا راجع ظهره مكسور من كتر الشيل والحط، الله يخرب بيتي ما تسيبها تنحرف يا عمي. وهو بيقول لها انه كان رايح يدور لها على الخواجة بس ما لقاهوش، وبينزل كل يوم بدري علشان يروح يشيل
ويحط الكاسكيته اللي انت لابسها دي. وطبعا هي فاكره انه بيقوم يخونها الصبح كده. ده ايه الاجتهاد ده كله؟ طبعا علشان يلحق الخيانه من اولها. وطبعا تراجي هتموت وتعرف شكلها ايه اللي هو بيخونها معاها، وبتقول لكله ماشي انها من النهارده هتفكر في نفسها بس، وبترجع من الاعتزال. طب وسميره صديقه الطلبه تشتغل ازاي؟ وبيجي لها واحد يقول لها الحمد لله على السلامه، بما انك رجعتي ممكن انا اكون اول ماتش. ما يلا بينا يا جميل. ابعد عني، نفسي مش جايباني. ايه اللي نفسك مش جايباكي؟ هو رغيف حواوشي؟ ما الراجل اهو في الثمانينات وشغال. وبيجي لها عباس عشان يقول اي حاجه ويمشي، وبياخدوا الخضري علشان يشوفوا الراجل ده اللي جاي من اسكندريه. هات لي كلاب بكام؟ مش كله. ده ايه الصراحه دي؟ انتوا خلاص اعترفتوا انكم بتاكلوا كلاب؟ البلدي بريال والقرنان اغلى شويه. ما عندكش بوليسي؟ انا عندي واحد صاحبي بيموت في الكلاب اللولو، بيقزقزهم كده. وبيطلع الراجل ده جايب لهم فلوس مزوره علشان يمشوها في السوق. هيديهم 1000 مزورة وياخد 500 جنيه. وعباس بيوعده انه هيسهروا سهرة يحلف بيها. وبيرجع منصور يلاقي تراجي رجعت الملاعب تاني، فبيروح لكله ماشي وبيقول له انه خلاص هيسيب المنطقه ويمشي. يا عم دي بتشتغل في قله الادب يا عم. فكله ماشي بيقول له ما تعترف لها بكل حاجه وتخلصونا بقى. فمنصور بيقول له بعد ايه؟ بعد ما رجعت تاني تلعب راس حربه. وتراجي بتلم له هدومه في البيت. الباب بيخبط، بتفتكر انه رجع، لكن بيطلع عباس وجايب لها صاحبه الخنزير. وهو طالع اسمه كده الخنزير اسما وصفه. عمرك جربتي ليله مع خنازير قبل كده؟ لكن هي بترفض انها تعمل اي حاجه. عباس بيقول لها كلمة السر. هو انا مش هلعب ولا ايه؟ جرى ايه يا ام عزيز؟ هي بتسمع كلمة عزيز بقى وبتجيب ورا، لكن لما بيقرب منها الخنزير بتفتكر ان الخنازير حرام وبتقول لهم يطلعوا بره. انا يتعامل معايا الاداء الوحش ده ليه؟ وبتروح لكله ماشي وبتقول له كل البشر خاينين يا كله ماشي. فبيقول لها ده منصور بيروح الصبح يشتغل عتال عشان يجيب لك فلوس ويصرف عليك انت وابنك المشلول، وبتبقى رايحه علشان تشوفه. فبيقول لها ان منصور هنا. وفي هذه الاثناء بقى الخضري وعباس بيهجموا على المعهد اللي فيه الواد عزيز، وبيروحوا يخطفوا الواد. ما شاء الله المكان ده كله الراجل ده هو اللي بيحرسه لوحده. يا سيدي الحارس ربنا. منصور بيقول لتراجي انها خلاص مش هينفع تبات في المكان ده تاني، وانهم هيروحوا البيت عنده وربنا يكرم. بس هو احنا ليه باصين على رجليكم؟ ما تضغطوا عدل يا جماعه، ايه اللي انتوا بتعملوه ده؟ وعباس بيروح لمنصور وبيقول له انه جايب له مصلحه، فلوس مزوره يا غسل. هياخد ال1000 جنيه ويرجعها 500. حلو التزوير برضه، حرام بس احسن من الدعاره. وبيروح عباس الاسم عشان يبلغ ان في فلوس مزوره هتنزل السوق، واللي بيوزعها منصور اللي كان شغال كمستقبل. يرضيكوا الكلام ده يا حكومه؟ يرضيك الكلام ده حضره الناظر؟ منصور بيروح لتراجي وبيقول لها انه لقى الخواجه وشافه بياخد 1000 جنيه، والمره دي هو اللي هيتصرف معاه بقى. لكن انا بقى هقتله ولا هفهم منه؟ عادي بالسهوله كده هيقتله ويلهفهم منه. لا يا منصور لا، ما توديش نفسك في داهيه. لا مش حرام يعني القتل؟ ما تخافيش، انا مش هسيب عليا اي اسم. يعني مش حرام؟ طب انت معترض ليه انها شغاله في ده ليه؟ ما انت هتقتل حد اهو ومعاك فلوس مزوره. تشرب سجاير يا منصور؟ وبيقول لها انها هتستدرجه لما يجي لها بالليل وهو هيكمل الباقي. منصور بقى بيروح لعباس وبيقول له ان موضوع الفلوس المزوره ده اتاجل وان الخواجه جاي ومعاه الوفات. فعباس بيقول له طيب ما تزفرش ايدك، اقتله انا وهديك فلوسك. فمنصور بيقول له لا ده بتاع انا، ولو قربت له انت عارف بقى. فعباس بيروح لتراجي وبيوريها السلسله بتاعه عزيز. يا نهار اسود، الخمسه وخمسه ده كده ممكن يتحسب. وبيقول لها ان الواد في الحفظ والصون ولو ما سمعتش الكلام هيتذبح. فتراجي بتترجاه وبتقول له انها ممكن تعمل له اي حاجه بس يسيب الواد ده عيان، ده مشلول، هتعمل بيه ايه اصلا؟ الله يخليك يا عباس تديله السلسله بدل ما حد يحسده. عباس بيقول لها انها لازم تجيب له الخواجه النهارده عشان هو عارف ان منصور ناوي يقتله، فيقتله هو وياخد فلوسه، يستلم الخواجه يسلمها ابنها. وبتروح تراجي تدور على منصور علشان يلحقها في المصيبه اللي هي فيها دي. فكله ماشي بيقول لها انها لازم تسلمهم الخواجه. ازاي اشترك في قتل بني ادم؟ ازاي؟ الله، انت مش كنتي هتسلمي البني ادم ده لمنصور ولا منصور كان هيقتله بالراحه؟ فكله ماشي بيقول لها ان مفيش حل تاني. وطبعا كله ماشي عارف ان كرياكو يبقى هو منصور، فاكيد هو اللي هيحذر منصور. وعباس واقف مع الخنزير والخضري بيظبطوا هيعملوا ايه مع الخواجه ومنصور وتراجي. وعباس بيبعت الخضري ويقول له روح شوف تراجي احسن ضميرها يصحى، اول ما يصحى يديله بحاجه على دماغه عشان ينام تاني. وهنا بيظهر الخواجه ومعاه فلوس كتير.
والخضرة بيقول لها ضميرك صحي ولا لسه نايم؟ اوعي. وبتقعد تشرب مع كرياكو وبتقول له انت عندك عيال؟ عيال منين خبيبي وانا خنين؟ وجهة نظر برضه، الراجل بيلعب سرجي مرجي ودي ما بتجيبش عيال. فبتقول له هو لو كان عنده عيال كان هيقدر اللي هي هتعمله النهارده. انت حياتك فارقه معاك قوي يعني؟ تراجي بتاخد الخواجه علشان توديه لعباس والخضري والخنزير، ومنصور اللي هو كرياكو بيطلع الفلوس وبيديها له، وطبعا دي الفلوس المزوره اللي اصلا عباس اداها لمنصور. ولما تراجي بتسال على ابنها، عباس بيقول لها ان المعلم خنزير اشتراه. فين ابني؟ المعلم خنزير اشتراه وانت هتسافري معاه. ايه ده يا خنزير؟ انت ليك في العيال الصغيره كمان؟ ده انا صرخ والم عليك الدنيا. انا عاجبني الاداء بتاع نجمة الجماهير صراحة، ايه الواقعية دي؟ وعباس بيجي خلاص هيخلص عليها، لكن هو بيرفع ايده ويشعلقها كالعادة مستني حد يحوش. التردد بتاعك ده هو اللي جايب لك الكافية. فسوبرمان بيقرر انه يكشف عن شخصيته. مش ممكن، عادل امام مش باين خالص من التنكر. انا اكتر حد مستغرب انه مش عارفه انتي، ده انتي المفروض انتي وهو بتناموا على سرير واحد. وكالعاده منصور بيضرب عباس وبعدين بيقول لتراجي يلا نجري. معروف الجري نص الجدعان. وبعدين بيمسك منصور العصيان وبيحوطوه هما التلاتة، بص عليه. عشان ما ينفعش يهجموا هما التلاتة لانهم كده هيكسبوا، لازم نظام يهجموا واحد واحد. ويتبقى في الاخر عباس يتروق، وبعدين بيمسكوا التراجي كده علشان تديله الفينش هي. لا ده كده بقت عسل قوي. حلوه دي. وكله ماشي بيجيب حضرة الناظر مأمور الاسم علشان يقبضوا عليهم. انا مش فاهم مأمور الاسم اللي بينزل بنفسه الحملات ده. انت وهو الاسم كله ما فيهوش غير 2 ضباط ومأمور. اللي هيتحرك هيتضرب بالنار. خلاص يا حضرة الناظر السلاح يطول. عباس بيقول له انا مظلوم يا سعادة البيه لانه كان مبلغ عن منصور. لكن المفاجأة ان منصور بيطلع شغال مع الحكومة، وبيقول لحضرة الناظر انه هيلاقي ال1000 جنيه المزورة في جيب عباس لانه اداها له لما كان عامل الخواجة. وتراجي بتروح لحضرة الناظر وتقول له ابني يا سعادة البيه. ما تخافيش على ابنك يا تراجل. ربنا يخلي لنا وزارة التربية والتعليم يا باشا. وبيرجع عزيز المصحة تاني وبتروح له تراجي، وبيجي لهم منصور اللي رجع كمستبل تاني. تمام يا باشا، وما حدش غير اوضه محروم امي وما هي تكون اسطبل. ينفع يا باشا؟ ها يا عزيز بيطلب امك، هتقول له ايه؟ ماشي كله ماشي. حلو حلو، قفله كوميدي يعني وكده. وبينتهي الفيلم النهايه السعيده. ياه ماشي كله ماشي. ولو الفيديو ماشي معاك يا ريت تعمل لايك وتشترك في القناه وتفعل الجرس علشان لما ننزل فيديوهات جديده يجي لك اشعار. كان معكم صبري محروس، ولحد ما اشوفك الفيديو الجاي